سلام، ان شاء الله تكونوا بخير. جيت اليوم باش نشارك معكم مناقشه هذا الموضوع للسنه الخامسه ابتدائي لغه فرنسيه تاع الفصل الاول. بون هنايا لو تيتر ما كانش ماشي غادي نديرو حنايا، غادي نقراو هذا لو بتي تكست اتونتيفمون مع الشرح تاعو باللغه العربيه، نقراو كامل لي كيستيون. هذه ثاني نصيحه نطلبها منكم كي تبداو باش تجاوبوا، قراو كامل لي كيستيون بعد بداو تريبوندو في لو برويون تاعكم، نشرحهم ثاني باللغه العربيه، ومن بعد كينا نبداو شاك كيستيون ونديروها لا ريبونس تاعها. صح هكا بالك راهو بعيد شويه دو بريفيرونس. نثني هنايا ونبدا نقراو. عندنا تكست صح بلاصه تاع لو تيتر ما كاينش. Le fennec est un petit animal sauvage. Il vit au désert dans des terriers. Il a la taille d'un chat. Il ressemble beaucoup au renard. On l'appelle aussi le renard des sables. صح هذا التكست سهل بزاف، ما هو طويل، والكلمات اللي مستعملينهم فيه ثانيك بسيطة ماهيش صعبة. الفنك est un petit animal sauvage. الفنك حيوان متوحش صغير. Il vit au désert dans des terriers. قالك يعيش في الصحراء في جحور ولا في حفر هكا. Il a la taille d'un chat. عنده الجسم تاعه تاع قط. صح. Il ressemble beaucoup au renard. هذه ressemble معناتها يشبه كثيرا le renard اللي هو الثعلب. On l'appelle aussi le renard des sables. ثاني نسموه ثعلب الصحراء. قالك الفنك حيوان متوحش صغير يعيش في الصحراء في حفر هكا، وعنده لاطاي تاع قط، يتشبه بزاف لو غنغ اللي هو الثعلب، ونسموه كذلك بثعلب الصحراء. صح الكلمات هنايا ماهمش صعبين بزاف، ما معليش نكتبوهم كيما كاينين وحدينا بزاف تلاقينا معاهم في لي تكست في لي زيكزارسيس، مي كي نكتبوهم هكا بليزيور فوا باش يترسخوا عندكم في الذاكره تاعكم. بوتي معناتها صغير، انيمال حيوان، هذه الاخر تاعها بيت، وهذه لو كونترير تاعها غران هاك. صح فنك والفنك فنك صح معليش نزيدو نكتبوها. الفنك الصحراء هي لو ديزير، لو ديزير في يعيش، هذا فيرب كونجوغي، وهذا vivre à l'infinitif. صح شعلنا ثاني تيري حفر ولا جحر. صح شاء هو قط تقط، وعندنا ثاني ressemble معناتها يشبه، وعندنا ثاني beaucoup معناتها كثيرا، وعندنا ثاني renard بمعناتها ثعلب. صحيح قدمهم لكم هكا. عندنا بوتي معناتها صغير، عكس تاعو غران كبير، حيوان تساوي بيت
انيمال. فانك هو الفانك، لي ديزير الصحراء، في يعيش، هذا فيرب راهم كونجوغي. هذا على الانفينيتيف نقولوا فيفغ. troisième groupe تيغي حفر ولا جحور. شاقط ressemble يشبه. renard ثعلب. beaucoup معناتها كثيرا. هذه هي صح. نشوفوا دروك لي كيستيون. عندنا compréhension de l'écrit، فهم النص. صح. قالك donne un titre au texte. donne un titre au texte. كما قبيله كانوا عندنا هنايا لي بوين، ما عندناش ان تيتر. ديروا تيتر معناتها اعطي عنوان للنص. او في لو فانك، اين يعيش الفانك. هذه او معناتها اين. répond par vrai ou faux et corrige ce qui est faux. هنايا الحاجه اللي مختلفه على لي سوجي الاخرين، هذه هي الفائده تاع تحل شحال من سوجي، باسكو في كل سوجي كاينه طريقه تاع اسئله وطريقه تاع اجابه. قالك هنايا كتب وينها فري او فو وصحح الخطا. corrige ce qui est faux. le fanek est un animal domestique. le fanek حيوان اليف. le fanek a la taille d'un chat، عندها الجسم تاع un chat. le fanek ressemble au lion. le fanek ressemble au lion. الفنك يشبه الأسد. La quatrième question. relève du texte le contraire des mots suivants. grand شاو le contraire تاعها، و domestique شاو le contraire تاعها. هنا الأضداد صح. grand كبير، و domestique قلنا أليف. complète. il ressemble au renard. il ressemble au renard. هنايا كي نولو في الحل تفهموها. 6. relève du texte un adjectif qualificatif et dans son féminin. قالك جبد من النص un adjectif qualificatif et dans son féminin. من النص جبد adjectif qualificatif وعطينا لو féminin تاعها. adjectif qualificatif معناتها صفة، son féminin المؤنث. صح. mais au pluriel. اكتب في الجمع. le fanek est un petit animal. عندنا هنايا la production écrite. complète le paragraphe par les mots suivants. 4 4 أنا ندير لكم هكا 4 معناتها 4. orange معناتها برتقالي، وعندي rapide معناتها سريع. sauvage متوحش. نوار هذا الجمع تاع اسود. فياند لحم. غريف مخالب. فور قوي. لو تيغر هو النمر. صح. est un animal. il est il a pas terminé par des il se nourrit de c'est bon. صح. هنايا نبداو لا بروميير كيستيون واللي تقول دون ان تيتر تكست. قلنا بلي اعطي عنوان للنص. صح. دونك هنايا طريقه باش تجبدوا العنوان تاع النصوص. لا plupart du temps يكون لو تيتر parmi la première phrase ولا le premier paragraphe ولا l'essentiel يكون من الديبي pas par la fin. صح. كيما هنايا هي الحاجه اللي هدار عليها قاع بزاف في النص هي اللي تقدرها عنوان تاع النص. هنا ملي بدا هو يهدر على الفنك دار لا ديسكريبسيون تاعه، وين يعيش، شي يدير، طويل قصير، الجسم تاعو كيفاش داير، هاشا ياكل، وين يعيش. صح. باينه باللي لو تيتر تاع لو تكست هو لو فانك. انا ما نروحش ندير ديريكتومون لو فانك، نو، نحط لو تيتر هكذا الطريقه تاع الاجابه النموذجيه. يعني نكتب هكا اذا راهي بعيده بعد اقدم لكم لو تيتر du texte. باش من بعد نكتبها هكا sur du texte et ندير دو بوين وندير لو فانك. لو فانك. صح. لا دوزيام كيستيون او في لو فانك. هذه او في لو فانك انا نقرا من النص باسكو انا مانيش نوحي وما رانيش نسقسي فيا ثقافه عامه.
من نجيب لا ريبونس تاع هاد لا كيستيون نجيبها من لو تكست. نبدا. قال لك لو فانك est un petit animal sauvage, il vit au désert. قال لك où il vit نقولها انايا le فانك vit au désert. قلتلكم ما تجاوبوش directement. La troisième question, réponds par vrai, faux et corrige ce qui est faux. نبداو حنايا بلا première phrase واللي تقول لنا le فانك est un animal domestique. قلنا الفانك حيوان أليف. نشوف انا اذا هذه لانفورماسيون طهاني ديجا في لو تكست ولا لا. هنا خطرت يحشيها لكم. كاين لي بزاف من لي زاليف شي يروح يدير، يروح يقرا ان انيمال دوميستيك، يشوف اذا لقاها في النص يدير فغي، اذا ما لقاهاش يدير فو. نو ماشي هكا. بوتيتر هو هذيك اللي طاها لك هنايا ما كانش في النص، بصح هي لو سينونيم، هي المفرد تاعها. انت تقول بلي راه فو. وكاين دي فوا يعطي لك لا فراز كيما راهي هكا كيما هي موجوده هنايا، برك شي يبدل يدير لك لا نيغاسيون، يدير عند نو منا نو ويدير منا با عند لو فيرب. اي تكون غلط باسكو علاش يروحوا هنايا من الكعاله ويجروا برك شوفوا غير شا مكتوب، اذا كاينه في النص يديرها فغي، اذا ما كاش يديروا. نعم نتوما قراو يسيو تفهموا تحفظوا هذه المصطلحات باش هكا كي يعطيكم لي كيستيون ولا هادو تاع فغي وفو تفهم شراه يقول تقدر تجاوب صح، ماشي غير على ربي والدراويش. صح تان انيمال دوميستيك. هنا شا عندي كاع في الديبي لا بروميير فراز شا تقول لو فانك est un petit animal sauvage. sauvage وانا عندي دوميستيك. sauvage هذه معناتها متوحش، دوميستيك هذه معناتها اليف. c'est-à-dire هذه لا فراز اي فوس. ديرو تروازيامون هذه فو صح. لا كوريكسيون تاع نديرو هكا اون فلاش ونديرو لو فانك est un animal. ومسقسكش لو بوتي ولا غران سا شدرت animal animal sauvage صح. La deuxième phrase, le fennec a la taille d'un chat. شوفوا قالك هنايا sauvage يعيش في الصحراء dans des terriers, il a la taille d'un chat. Oui c'est vrai. نديرو de est vrai. هذا بك. La troisième chose, le fennec ressemble au lion. le fennec ressemble au lion. قالك هنايا الفنك يشبه الأسد. أنا قال لي أنا يشبه السبع. il ressemble beaucoup au renard. هنا renard وهنايا lion. c'est-à-dire هاد la phrase est fausse. ماليش ندير فو وندير une فلاش هكا باش نكوريجي ندير le fennec ressemble au renard. صح. بعد شي قالك هنايا لا quatrième question صاي كملنا مع لا troisième question. relève du texte le contraire des mots suivants. جبد العكس تاع هذو الكلمات. ندير انايا غران، ندير هاد لا مارك وندير دوميستيك. صح. شو معناتها باش نجبد العكس تاعها لازم نفهم معناها. هي اصلا غران معناتها كبير ولا واسع، ولا هذا معناتها غران. مالي انا شنو نحوس منا على حاجه توحي بالصغر. لو فانك est un petit animal sauvage. هاي من البداية بوتي معناتها صغير وندير لها بوتي. دوميستيك العكس تاعها. دوميستيك شو معناتها معناتها أليف. دوميستيك معناتها أليف. سمالا نحوس على العكس تاعها واللي هو سوفاج، واللي هو ها هو
هذه سهل. لا 5e question شا عندي complète. il ressemble au renard. il صح حنا بزاف كاين اللي فهموها بلي pluriel، هنا ماشي pluriel وقاصد لا conjugaison باسكو سكي مانك هنايا سكي مانك هو لو فيرب. انا عندي فيرب هنايا مع il وهنا مع il avec s، c'est-à-dire هذه conjugaison ماشي pluriel. certes que s صح والبرونون كنا بسينغولير pluriel بصح انا ce que j'ai besoin de هو لا conjugaison هي اللي هي لا terminaison اللي ناجوتيها هنايا. ما كانش خاصني انا نزيد اس باسكو كاين اللي يصيب il هنا يروح يدير اس هنا ويحطها هكا، هذا سي با زيمو، هذا ستا فيرب ملي نروح نكونجوغي نزيد له لا تيرمينيزون، نزيد له لا تيرمينيزون صح. il ressemble au renard. il ressemble اش ندير انايا نكتبها كاع كامله باش ما خلطكمش. il ressemble صح. هنا علاش درت او ان تي باسكو هذا لو فيرب ريسومبلي اللي يكمل ب او ار، و او ار هو لو بروميير جروب يكمل ب او ار. لي تيرمينيزون اللي نعرفهم هما او او اس او او ان اس او زد او ان تي. هذه صح. نقلع الانفينيتيف ونحط او ان تي صح. قال لك هنايا relève du texte un adjectif qualificatif et dans son féminin. هنايا راه يهضر على لو جونغ صح. 6 l'adjectif ندير غير هكا l'abréviation ADG صح. ADG انا اللي نديرها l'adjectif اصلا لها كاينه هنايا عندي يا ربي زوج petit ou sauvage. صعب صح. هذه sauvage ما عندي ما نبدل فيها. petit تتبدل petit. قلنا لا مارك تاع الفيمينا هي الاو ولا مارك تاع البلوريال هي الاس. petit شترجع لي هنايا petite نزيد j'ajoute un e صح. لا 7e question واللي هي هذه لو بلوريال. هنايا صح كملنا منا نروحو لا 7e question. صح. le fennec est un petit animal. sans هنايا هذا صح. هنايا نعرف شوف كيما هنايا هذه عكس هذه. هنا كان عاطيني لي مو الاخرين مخليهم قارديهم والفيرب قال لي ديره في البلوريال كونجوغي انايا صح. مي هنايا شا عاطيني خلي لي كاع الكلمات وعطيني لو فيرب لا كونجوغيزون سما هنايا بلوريال وهنايا كانت عندي كونجوغيزون صح. لو فنك est un petit animal. انا نروح ندير لو ترجع لي فنك واحد يرجع فنك صح. اي ام دايرينها هما ترجع صون ترجع دي petit ترجع petit avec t avec s. animal ترجع animaux. علاش ترجع animaux باسكو ال الكلمه تكمل ب ال نقلعوا لها هذا ال ونترجع AUX صوف كانال بانال فيستيفال صح. بعدنا عندنا لا برودكسيون écrite. لا برودكسيون écrite سهله هذه. complète le paragraphe par les mots suivants. يقولك اكمل هذا الباراغراف par les mots suivants. هنا يعطيلي هذا اللي يجي هكذا نقول ان اسباس لاكونير اللي يجي فيه الفراغات صح.
هنايا نبدا نعمر في هذو الفراغات. صح رانا شارحينهم. نبداو ايتان انيمال الي صح الاول هنا ورا الحيوان بين هنايا عندي هاد لاسباس تسمى خاصني لو تيتر. لو تيتر ما غاديش يكون اللحم، لو تيتر ما غاديش يكون متوحش، ما غاديش يكون اورانج، هو غادي يكون حيوان باسكو نهضروا على لي زانيمو ونديروا لو تيغر. لو تيغر صح. نديرلكم هنايا شحال عندي من اسباس، 1 2 3 4 5 6 7 8. ندير هكا. Maintenant 1 2 3 4. Non 1 2 3 هاكا نبداو هاكا ونروح هنايا 6 7 نو 4 5 6 7 8 صح. الاولى قلنا لو تيغر. لو تيغر صح. هنا ايتان انيمال. شكون ايتان انيمال؟ انيمال هو اللي يكون انيمال ندير اسم تاعو، يعني ماشي نحط اللحم هو انيمال ولا غريف انيمال. صاي صح. لو تيغر صح. هنايا دروك نشوفوا شرح خاص. هنايا تبان خير تان انيمال. لو تيغر تان انيمال. نعاودو لو تيغر اون دوزيام فوا. هنايا نهار السانكيم يكون عندكم الوقت باش تعاودوا تكتبوها خير من ديروها لي طابلو. ايتان انيمال بصح دو بريفيرونس في ان برويون ديرو كيما هكا باش تبداو تحطوا نيشان، متبداوش تخلوا اسباس بزاف ولا اسباس شويه وكلمه متلاصقين هكا باش تجيكم منظمه. لو تيغر ايتان انيمال. بين انيمال كاع كنا في البدايه تاع لي برودكسيون نهضروا عليه هو سوفاج ولا دوميستيك. هنايا عطي لي سوفاج، نحط انا سوفاج ما عندي ما راح سوفاج صح. il est اي ستادير هنايا هذه il est هذه خاصه يدير ادجيكتيف. هنايا كيفاش داير هذا لو تيغر صح. شنو عطيني انا الادجيكتيف اللي عطيها لي هنايا؟ وعطي لي رابيد اورانج ونوار فور. هنايا هذه لا كولور تاعو هو ماشي اورانج صح. بروس نورمالمون جايه لا كولور صح ما عليناش. هنايا عندي رابيد وعندي فور، عندي سريع وعندي قوي. اللي عجبتني وجاتني باش نديرها الاولى نحطها هي رابيد فيدو عندي فور صح. بعد اش عندي قالك il a patte terminée par d صح. هنايا قالك عنده ارجل تنتهي ب صح. الارجل هنا كي يدير على الارجل صح. نشوف اذا كاين طوال ولا قصار ولا رقاق. ما كاين هذا الصفه هنايا عندي. ما عنديش كاع فين، ما عنديش لون، ما عنديش فين، ما عنديش لونغ. ستادير هنايا نشوف على ادجيكتيف واحده اخرى، نشوف على حاجه واحده اخرى. الى 4 ادجيكتيف واحده اخرى هي الادجيكتيف كاردينال. الى 4 كيما هكاك شغل مراجعه فانيك لل U A T R E. هنايا الى 4 بات. قلنا الادجيكتيف كاردينال reste invariable sauf 20 et 100 à la fin du nombre. Ça terminé par des quoi صاي كملنا معاها هذه معاها par des غريفيه اللي تجي مخالب الكرعين باش يكمل باللحم باش يكونوا برتقالي نو
نكملو بار دي غريف، هما المخالب. صح، دي غريف. بعدا il se nourrit de quoi؟ شا ياكل. صح، هذيك منها هذيك منها هذه se nourrit شا ياكل. هاد الحاجه اللي تتكل هنايا عندي باغمي هاد لا ليست. il se nourrit de viande. وبعدين نحط انا هنايا viande. il se nourrit de viande. صح. هنايا نعاود نحطهم هنايا، نعاود نكتبهم باش يبانو لكم. ندير لو تيغر l'animal sauvage. il est rapide. vite شادي fort. il a 4 va terminer par des griffes. se nourrit de viande. صح، هذه هي. سي بون. انا عاودنا درنا ريفيزيون على l'adjectif cardinal، على لا conjugaison، على الفيمينا، على البلوريال. صح، ماشي كاع لي ريغل تاع البلوريال وماشي كاع لي ريغل تاع الفيمينا، مي سافا هكا pour vous rappeler un peu. pour vous rappeler un petit peu باش تتفكروا هكا. او ميم كي تبداو تسيو هنايا دو بريفيرونس اللي باغي ينجح واللي بيجيب نقطه مليحه في اللغه الفرنسيه ما يروحش نيشان يشوف لي ريبونس. يجيب كيما راك تحطها الورقه، يجيب يقرا النص. صح، بغى يفهم معايا كلمات معليش يشرح كلمات، يطفي لا فيديو ومن بعد يعاود يرجع يشوف لي ريبونس، يكومباري ما بين تاوعو وتاوعي ويشوف اللي فيها خلل يريفيزيها. بالميز غلط في البلوريال يروح يشوف القاعده تاع البلوريال. كيما هكا نكونوا لحقنا لافان تاع هاد لا فيديو. ان شاء الله تكون عجبتكم واستفاديتوا منها. ما تنساوش تدعموني بجيم كومونتير وابونمون. وفوالا عملنا لي ريبونس. اذا بغيتوا ديروا كابتور ولا شوفوا عملوا وثاني لا سويت. لا سويت اي باغ لا هكا. لا ديرنيير شوز هي هذه. اي فوالا. تهلاو في رواحكم. ما تنساوش كيما قلت لكم تدعموني بجيم كومونتير وابونمون.